Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, on va faire, comme je vous ai dit, un nouvel atelier de l'héritage. Donc, on a un atelier simple, la classe personne. Donc, c'est comme ça à la maison, la classe enseignant, ou bien sûr le main. Donc, on a l'héritage. Donc, on va voir la correction dialogue rapidement. Donc, on a bien sûr on a trois classes. Donc, la classe personne, il y a la classe générale. Ou bien sûr, la enseignant, hérité une personne. Enseignant, c'est un cas particulier de personne. Personne, peut-être qu'on enseignant, peut-être qu'on stagiaire, peut-être qu'on, je sais pas, employé, salarié, ainsi de suite. Donc, dit enseignant, بينه غتكون hérité من personne. Donc, nous avons la classe personne. Donc, la classe personne, facile. Donc, on a deux champs, le nom ou le prénom. Donc, bien sûr, درنا واحد la propriété âge. هنا remarque هاد la remarque مهمه هي كاينه ce qu'on appelle les propriétés automatiques. Donc في les propriétés حنا قرينا ان كما قلنا تقدروا ديروا ان champ privé par exemple la protected وتديروا ليه la propriété ديالو par exemple privé non هنا في هاد الحاله ها هي la propriété ديال non ولا دير الجيتر والسيتر و propriété ديال prénom très bien ou bien sûr درنا واحد الفاريابل donc propriété ديال nombre personne donc شنو درنا هذيك النومبر personne donc en lecture seul لان تبقى تانكريمونطا اوتوماتيكمون ديك الشون nombre personne donc ها هو لان ستاتيك وهنا غومارك بالاج ما درتش واحد لو شون سميتو اج بريفيت ودرت لي لا بروبريتي ديالو درتها ديريكتومون سكون ابل اون بروبريتي اوتوماتيك donc هاي باردون donc تندير public type int age راه لاحظتوا درت ا ماجيسكول تقدر تكون مينيسكول حيت اصلا ما عنديش هنا اج مينيسكول تنكري ديريكتومون هادي وتنفتح لاكولاد وتنسدها وتندير جيت بوان فيرغول و سيت بوان فيرغول لاحظتوا هادي تقريبا لا بروبريتي ولكن ما فيهاش جيت اونتر اكولاد ريتيرن اج صغيره و سيت اونتر اكولاد اج ايغال فاليو حيت اصلا هذيك اج صغيره ما عنديش ما ديكلاريتش اج بريفيت دونك هادي طريقه اخرى باش تديكلاري لي شون ce qu'on appelle les propriétés automatiques. Donc, سهله بحال جامعه جوج جامعه تديكلاري في نفس الوقت الشون او بروبريتي ديالو تقريبا. دونك هنا لافونتاج ديال هاد لا بروبريتي اوتوماتيك بحال دابا تقدر هنا في الديكلاراسيون دير غير كيت من دير سيت تحيد هادي غيولي عندك هذيك لاج غير اون ليكتور سول. دونك هنا تحتاج ديكلاري دو اج لو شون عند لا بروبريتي ديالو ولكن هادي راه ما تحطش قليل تحطات في دي زيكزومبل دي زيكزامان ناسيونال تيقول بعض المرات l'âge est une propriété automatique. Tu dis que c'est un champ privé ou que c'est la propriété ديالو. Tu dis que c'est une propriété automatique. عقلوا عليها خصكم تصايبوها بحال هكا ديريكتومون والخدمه ديالها راه عادي بحال عندك واحد لو شون بوبليك تولي تخدم بها في المين ولا لي كلاس اخرين عاديين. غير لا بروبريتي بحال اوتوماتيك بحال سي ان شون بوبليك اللي هو تقدر تلعب عليه هنا راه حيدتي ليه هاد السيت ترجعو اون ليكتور سول صافي راه حيدتي ليه الكيت يولي اون اكريتور سول. Très bien, donc il remarque. Le constructeur par des forces de non plus non personne plus non personne les objets les créés de type personne ou de type enseignant la classe enseignant hérité personne. Donc on a le constructeur paramétrique عادي هادشي خصكم تكونوا حفظتوه وما تنساوش l'incrémentation ديال الكونتور بين هادشي وبحالو غيكون في كونترول الشباب. Donc personne P donc constructeur de recopie عندي 3 champs كيما لاحظتوا دونك راه لاحظتوا هاد البروبريتي تنخدم بها عاديه اج غير هي تدير اج ماجيسكول وسوا هاد لاج اللي عطيتهم بارامتر هنا تدير بي بوان اج تخدم باج ماجيسكول لان هي لا بروبريتي ديالي وهنا الكونتور بلس تري بيان. هنا درت ما درتش تو سترينغ درت غير افيشي بابليك فويد افيشي كونسول بورايت لاين لو نون بلس نون anti-slash t tabulation باش تعطيني لي زيسباس prénom plus prénom anti-slash t âge plus âge. نورمالمون في الكونترول ولا في الوطني غيعطيكم حتى سترينغ حتى هي يقدروا يعطيوكم تو سترينغ ويعطيكم حتى ايكوالز اللي شرحنا لكم لا ديرنيير فوا. دونك هذه هي لا كلاس بيرسون. دابا انا عندي واحد لا كلاس اونسينيون عندها نفس هاد لي شون لي دو شون عندها نفس هاد لي زانفورماسيون ديال لا كلاس بيرسون ولكن هي خاصه زايده عليه بواحد باغ اكزومبل بواحد السالير. دونك غنشوفوا هاد لا كلاس اونسينيون دونك عندها حتى هي لو نون البرينون والاج ولكن زايده بسبيسياليتي وبالسالير. دونك هنا بويسكو هاد لا كلاس enseignant c'est un type particulier
من كلاس بيرسون تنيريتيوها من لا كلاس بيرسون. كيفاش تنيريتيو؟ قلنا دو بوين وتدير سميت لا كلاس بيرسون وتتزيد غير لي دو شون اللي عندها زايدين اللي هو سبيسياليتي والسالير. بيان سور كونستركتور باغ ديفو ما تنساوش دو بوين باز. علاش تتعيط؟ باش تعيط على الكونستركتور باغ ديفو دو لا كلاس دو باز هي بيرسون. راه تقدروا ما ديروهاش ولكن هنا في الحاله ضروري ديروها. علاش؟ لان بيرسون فيه واحد باغ ديفو فيه واحد الشون واحد الكود خصو ينزل هو هذا باش هاد النومبر بيرسون بلس بلس منين كريي واحد الاونسينيون حتى هي راه يعتبرها بيرسون، راه سان تيب دو بيرسون حتى هو الكونتور يتزاد ليه واحد. وكونستركتور نفس حاجه بارامتريك فيه شحال من شون، 1 2 3 4 5. هاد الثلاثه الاولين غنعيطوا على الكونستركتور دو باز باش ما نعاودوش نكتبوهم ونكتبوا هنا غير الجوج اللي زايدين. نقدروا نديروا حتى دو غوكوبي هنا ما درناش دونك راكم شرحت لكم لا ديغنيير فوا كيفاش نديروا لي بروبريتي ديال لي دو شون اللي عندي زايدين. وهنا بيان سور هنايا كيس كيلا في الا ريديفيني هذه مزيانه. علاش درنا هاد نيو انت اج؟ لان قلنا اج سي اون بروبريتي ا ماجيسكول راه نزلات، ولكن هنا في لينونسي شنو بغينا لاج يكون سوبيور ا 30 ديال لونسينيون. دونك هذه راه باقي غنقرا لكم من بعد في لي زيكسيبسيون، ولكن ما فيها باس تعرفوها دابا هنا ما درناش لي زيكسيبسيون، درناها غير بكونسول بو رايت لاين. دونك اش تدير جيت ريتيرن باز بوان ايج بوان اج تتريتورني هذاك لاج ديالك. هنا مش تري بيان ماشي ضروري. دونك باز بوان اج تتريتورني هنا تدير سيت اف فاليو اللي غتدخل اج تكتب اف فاليو سوبيور ا 30 باز بوان اج ايكال فاليو، يعني لاج تعطي هذيك لا فالور. إلس راه كانت صغر من 30 كونسول بو رايت لاين تنافيشيو ايرور. دونك هذه حاولوا تعقلوا عليها سينو من بعد راه غنعاود نصايب هذه القضيه بلي زيكسيبسيون ان شاء الله. دونك هنا لا فونكسيون افيشي خصنا نعاودوا نديكلاريوها. دونك بابليك نيو قلنا كاين دو ميثود راه تقدروا ديروا هاد نيو. انا تنفضل نقدروا نديروا لا ميثود الاخرى احسن. دونك قلنا شنو غنديروا هنا؟ غنديروا فيرتويال هنا، نديروا هنا فيرتويال وهنا نديروا اوفر رايد. وراه قلنا راه بحال راه ديغنيير فوا شرحت لكم واحد الفرق بسيط كاين بين هاد الجوج. راك شرحت رجعوا لا ديغنيير فوا الفيديو اللي حتى لكم وشوفوا الفرق بيناتهم. دونك هنا تنعيط على باز بوان افيشي كما قلنا وتنديروا كونسول بوان رايت لاين نزيدوا لا سبيسياليتي ونزيدوا السالير. تري بيان صافي هذا هو ليكزارسيس. سالينا دو كلاس فاسيل غاتسورشارجي غاتروديفينيسي لا فونكسيون تروديفينيسي لا فونكسيون افيشي. وهنا زادوا كما قلنا هاد القضيه ديال الاج. غنمشيو دابا للبروغرام بوان سي اس ديالنا. درنا ان اونسينيون ايكال ا نيو اونسينيون باغ اكزومبل عسري جو سي با كمال عطينا 32 ans باغ اكزومبل ديفلوبمون باغ اكزومبل 7000 درهم. دونك ودرنا بوان افيشي عيطنا على لا فونكسيون افيشي باش نافيشيو لي زانفورماسيون ديالو كاملين. طيب هاد كونسول بوان ريد راه ماشي ضروري ديرو هادي عا باش هذيك الكونسول نوار بعض المرات كان في دي فيرسيون ديال فيزيو ستوديو تتمشي خصك دير كونسول بوان ريد، ولكن جو كخوا هاد لا فيرسيون جداد ما كاينش هاد البروبليم. دونك راه اكزيكوتينا نورمالمون درنا ان سول اونسينيون غتافيشي لي زانفورماسيون هادو ديال لونسينيون اللي دخلت. Donc, on va voir le résultat. Donc, comme vous voyez, donc on a affiché le nom, l'Asri, le prénom Kamel, l'âge 32, la spécialité de développement, au salaire 7000 dirhams. Donc, هذا هو l'atelier de l'héritage. Donc, on a jusqu'à maintenant donné تقريبا 2 ateliers de l'héritage. اللي بغى يشوف d'autres exemples راه كاين كما قلنا دول في 3 سكوز. كاين الكور اللي عطيتكم هذا، كاين الكور عطيتكم بليزيور كور. دونك شوفوا لي زيكزامبل اللي كاينين. دونك جو كخوا غادي نحاول نحبس التسجيل هنايا.